السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناتنا لنتعلم معا. درسنا اليوم هو عبارة عن production écrite d'un texte argumentatif selon le plan de point de vue ou bien le plan d'opinion، يعني كتابة نص حجاجي باعتماد هذه الطريقة ديال le point de vue. إذا بالنسبة le plan de point de vue c'est la méthode la plus simple et la plus facile وأسهل منهجية اللي ممكن تستعنوا بها في كتابة نص حجاجي، وكنصح التلاميذ اللي عندهم مستوى ضعيف ولا متوسط يستعنوا بهذه الطريقة ويضبطوها مزيان باش يجيبوا ان شاء الله يحصلوا على نقطة زوينة في الجهوي. وبالنسبة لي بلان اللي كاينين في كتابة نص حجاجي كاينين 3 بلان. كاين لو بلان دو بوين دو فيو هذا اللي غنشوفوا اليوم، وكاين لو بلان كونسيسيف، وكاين لو بلان ديالكتيك، ولو بلان دو بوين دو فيو هو الاسهل. داكوغ. اذا قبل ما نبداو كنطلب منكم تشتركوا في القناه باش توصلكم كل الدروس المقبله ان شاء الله، وما تنساوش تضغطوا على لايك الى عجبكم الفيديو، وتشاركوه كذلك مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده اكثر. اذا لنبدا. Concernant un texte argumentatif, il se compose de 3 paragraphes. كيتكون un texte argumentatif من 3 ديال الفقرات. اي نص بغينا نكتبوه فيه مقدمه عرض وخاتمه، هادشي كلكم عارفينه. دونك l'introduction شنو كنديروا فيها؟ كنديروا فيها la reprise du sujet plus une question posée، يعني كنعاودوا نكتبوا الموضوع بطريقه اخرى وكنطرحوا سؤال اللي خصنا نجاوبوا عليه في العرض. بالنسبه للعرض اللي هو ديفلوبمون شنو كنديروا فيه؟ كنجاوبوا على السؤال اللي طرحنا في المقدمه plus des arguments. On doit justifier nos réponses à travers des arguments et des exemples. يعني كنستعنوا بمجموعه من الحجج لي زارغيمون الامثله. الكونكليزيون كتكون عباره عن استنتاج في الاخير. بيان نبدا. لانتروديكسيون، اذا شاك انتروديكسيون كل مقدمه في البدايه ديالها كنكتبوا مجموعه ديال التعابير. غير واحد الحاجه نقولها لكم قبل ما نبداو، هو ان ملي كنكتبوا المقدمه ما نكتبوش انتروديكسيون عاد نبداو، هادشي عارفينه. اذا اشنو كنديروا؟ كنقزوا جوج ديال التربيعات ونبداو نكتبوا مباشره بلا ما نكتبوا انتروديكسيون ديفلوبمون كونكليزيون، لا هذه مرفوضه. اذا ديروا نقزوا جوج تربيعات كما غنوريكم دابا وبداو تكتبوا مباشره. وملي تبغيو تكتبوا ديفلوبمون نقزوا سطر ولا جوج سطور وبداو في الديفلوبمون، وهكذا باش يكون عندكم داكشي منظم. وما تنساوش تنظيم الورقه وتنظيم العمل ديالكم ضروري لانه ينال استعطاف واستحسان ديال الاستاذ المصحح. شاك انتروديكسيون كنبداو بدي زيكسبريسيون، مجموعه من العبارات مثل ماذا dans notre société depuis assez de temps، assez يعني suffisamment de temps، actuellement، de nos jours، depuis longtemps، etc. ناخذ مثال نقراو dans notre société certains disent que، وكنكتبوا السوجي ديالنا هنا الموضوع، tandis que d'autres estiment le contraire. اذا في المجتمع ديالنا certains disent البعض يقول que، كنكتبوا الموضوع، tandis que d'autres estiment le contraire، بينما آخرون يتوقعون أو لا يظنون العكس. le contraire يعني العكس. وكنطرحوا السؤال اللي قلنا قبيله، alors laquelle des deux opinions doit-on défendre؟ يعني أي رأي من الرأيين يمكن أن ندافع عنه. نعطيكم مثال آخر. depuis assez de temps، هنا استعملت depuis assez de temps، يعني تقدروا تستعملوا وتبداو باش ما بغيتو. فوالا depuis assez de temps nombreuses sont les personnes qui pensent que، يعني nombreuses العديد من الاشخاص qui pensent que، وكنكتبوا السوجي الموضوع اللي غيعطيونا، tandis que بينما d'autres estiment le contraire، بينما اخرون يظنون العكس. هنا عاود ما نكتب الو كتبت دونك. ما تنساوش هاد لي كونيكتور لوجيك كتبوهم بلون مغاير في الورقه ديالكم باش يبانوا. هذا جزء من تنظيم الورقه. donc laquelle des deux opinions semble plus raisonnable؟ اي من الرايين يعني يبدو اكثر، يعني منطقي اكثر. raisonnable يعني منطقي. تقدروا تستعنوا بالاقتراح الاول او الاقتراح الثاني، كتحفظوا كل شيء، السوجي هو اللي كيتغير فقط. بالنسبه للسؤال في الاول شنو قلنا في السؤال الاول alors laquelle des deux opinions doit-on défendre؟ السؤال الثاني الاقتراح الثاني اللي عطيتكم donc laquelle des deux opinions semble le plus raisonnable، تقدروا ديروا اقتراح اخر اللي هو alors que peut-on dire à ce propos؟ ماذا يمكننا ان نقول في هذا الصدد؟ او لا سؤال اقتراح اخر donc
quel est mon point de vue. كم سهل اختاروه وحفظوه وطبقوه. نقراو الموضوع ديال اليوم. Certains disent que l'argent fait le bonheur. Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous exposez votre point de vue en se basant sur des arguments et des exemples. نبداو بالمقدمة ديالنا. Dans notre société, dans notre société, certaines personnes pensent, يعني بعض الناس يعتقدون que l'argent fait le bonheur, يجلب السعادة, tandis que d'autres estiment le contraire, بينما آخرون يظنون العكس. Alors, laquelle des deux opinions semble le plus raisonnable؟ ديما هادي غتحفظوها مزيان. اللي كتغيروا هو السوجي هو اللي كيتغير كما قلت لكم قبيله. ديفلوبمون، غنمشيو دابا للديفلوبمون. الديفلوبمون حتى هو كنبداو بدي زيكسبريسيون، بمجموعه من العبارات في البدايه ديالو. ما كنجيوش ديريكت للارغيومون، ولكن ضروري من البدايه. الوغ كنقولوا ا مون افي، يعني سيرتو في هذا لو بلان دو بوين دو في تنبداو ديريكت ا مون افي، يعني ما فيش بوري كونتر، وفي غير لو بوين دو في ديالي انا. ا مون افي selon mon point de vue personnel، حسب رايي الشخصي، personnellement شخصيا، selon mon opinion bien mon avis بحال pour moi etc. اذا نقدروا نبداو بواحد من هاد العبارات اللي عطيتكم. مثال، انا اختاريت personnellement je crois que l'argent ne peut pas assurer le bonheur. انا قلت بان l'argent il ne peut pas faire le bonheur. Il ne peut pas assurer le bonheur ou bien il ne peut pas faire le bonheur pour plusieurs raisons. لعدة أسباب. En effet, ما هي هاد الأسباب؟ كنكتب en effet ونبدا. Premièrement, c'est un lien logique. هو connecteur logique. ياك كنقولوا premièrement, deuxièmement, finalement. أولا كنقولوا d'abord, ensuite, enfin. أولا نقولوا d'une part, d'autre part. اختاروا اللي بغيتو. بحال. D'accord؟ أنا اختاريت premièrement. وغنكتب l'argument ديالي الاول بلس اكزامبل اللي عندي. دوزيامون نكتب argument 2 داكور، argument 2 بلس اكزامبل. فينالمون غنكتب argument 3 بلس اكزامبل. وهاد اكزامبل ممكن اننا نديرو اكزامبل غير واحد في هاد ثلاثه، الا ما عندناش اكزامبل في كل وحده ماشي مشكل. داكور. واهم حاجه ما بغيتكمش تنساوها هو ما نكتبوش بزاف ونكتبوا داكشي محدود باش ما يكونوش الاخطاء بزاف. ما حدنا كيكثروا الاخطاء، فهمتوا؟ والمصحح شنو كيبغي؟ يعني الاستاذ المصحح كيبغي التكست يكون بسيط مفهوم وما فيش الاخطاء باش تجيبوا نقاط احسن. Personnellement, je crois que l'argent tout seul ne peut pas assurer le bonheur pour plusieurs raisons. عدة اسباب. En effet, premièrement, l'argent ne nous permet pas d'acheter tout ce qu'on veut, comme les sentiments tels que l'amour et l'amitié. يعني المال لا يمكن أن نشتري بالمال المشاعر، يعني الحب، الوالدين، الأسرة، الإخوة، كذلك الصداقة. يعني les sentiments ما يمكنش نشريهم بالمال بالفلوس. Voilà. Deuxièmement, il y a beaucoup de personnes qui sont riches يعني أغنياء mais souffrent de maladies graves، يعانون من أمراض خطيرة comme le cancer، ou chronique يعني مزمنة comme le diabète. مزمنة يعني الأمراض اللي كتلازم الشخص مدى الحياة، الأمراض اللي ما كتداواش comme le diabète، يعني الديابيت هو السكري. Alors, ces malades, هنا كنشرح كنعطي des exemples. Alors, ces malades ne peuvent pas acheter la bonne santé avec leur argent. يعني هاد المرضى ما يمكنش يشريو الصحة الجيدة بالفلوس ديالهم. Finalement, nous sommes tous égaux face à la mort. كلنا متساوون أمام الموت. Et l'argent ne peut pas changer notre destin. والمال ما يمكنش يغير لينا القدر ديالنا او لا يزيد لينا في العمر ديالنا. كلنا كنموتوا، الا وصل الاجل ديالنا كنموتوا، كنكونوا كلنا متساويين. دونك لارجون سي با تو. كونكليزيون حتى هي نفس الشيء، كنقزوا جوج تربيعات وكنبداو باحدى العبارات التاليه اون غيز دو كونكليزيون. pour conclure ou bien comme conclusion كنبداو كنختاروا غير وحده en guise de conclusion ou bien pour conclure ou bien comme conclusion. bref نقدروا نبداو bref باختصار bref يعني لاننا غنكتبوا استنتاج، اذا كنكتبوا bref. finalement حتى هي ممكن نكتبوها enfin حتى هي نقدروا نكتبوها في الكونكليزيون ديالنا alors donc اللي بغينا كنختار وحده etc. اذا نشوفوا مثال. donc même si l'argent améliore notre vie ياك donc اذا رغم ان المال يعني كيحسن من المستوى ديال الحياه ديالنا mais
on ne peut pas le considérer comme une source de bonheur. ولكن ما يمكنش نعتبروه بحال مصدر ديال السعاده، لان كاين دوطخ شوز اهم منه. بوحدو اني با سيفيزون، بوحدو ما كافيش، ضروري كاين حوايج اخرين اللي مهمه بحال الصحه، بحال الاسره، بحال الاصدقاء. اذا هذا استنتاج عام كنساليو به الموضوع ديالنا. النصيحه اللي نقدر نعطيكم واكتبوا هاد الامثله اللي عطيتكم وتطبقوهم وتحفظوهم وكتغيروا غير الموضوع. انا عطيتكم دابا لي زارغيمون ديال لارجون في لو بونور. في دروس مقبله ان شاء الله غنعطيكم دي زارغيمون ديال مواضيع اخرى. الا بغيتوا مواضيع معينه ما عليكم الا تكتبوهم ليا في الكومونتير باش نخدم عليهم ونبارطاجيهم معكم ان شاء الله. درسنا اليوم سلام. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على لايك الا عجبكم الفيديو واستفدتوا منه. والى اللقاء في درس جديد بحول الله. الى اللقاء.